يسعد مساكم متابعينا، ومكملين معكم بسلسلة عروض نهاية العام 2024، وعرضنا الحالي على علب القطط من شركة بافي. كل علبة فقط على 3 شيكل. زي ما انتم شايفين متوفر منها أكثر من طعم. هذا العرض حتى مساء 31/12/2024. عنواننا صيدلية الجلاد البيطرية، طول كرم، دوار السلام. أهلا وسهلا في الجميع، ومنذكركم خدمة التوصيل متوفرة. أهلا وسهلا في الجميع.